تعودت على شوفتك، تعودت على وجودك، سواء برنامج او غير. اتمنى من عندك انه ما تبتعدين ولا تبعدين. انت شيء حلو صار بحياتي، مع العلم انه انت فطيره وكل فايده ما منك، بس شيء حلو. ربي يوفقك ويسعدك مثل ما اسعدتينا. وانت صاحبة موقف على حسام، رغم ان انت ما منطيتني اي شيء، بس انت خليتي حسام لمرة واحدة يضحك من قلبه. صرتي صاحبة موقف وثقي ووعد زلم، لو تطلبين روح انطيك اياها، وراح نظل واقفين اني وجمهوري وياك لاخر يوم، سواء تركت البرنامج سواء بقيت بيه راح نظل وياك. احلى رحمه، انت قلبك فطير وصغيره، جيت بفترة قصيرة، تعودنا عليك، تعودنا على وجودك. شغله اكو شيء اكبر من الحب. اغلب الموجودين بالبرنامج يدورون انه خلاص انه اكو حب، بس اكو شيء اكبر من الحب. مو ضروري احبك، بس انت شيء مهم وغالي علينا كلنا، مو بس علينا. ما تفارق عيني لحظة، خلي على بالك تبقى طيري، ما حد يعوضك بيها.